نعزي أنفسنا ونعزي كل أبناء الشعب الكويتي وأبناء الوطن العربي بوفاة الفقيدة الأيقونة الراحلة حياة الفهد، وهي يعني من آخر اللوحات المتبقية من الزمن الجميل. أشكر طبعا كاميرا العدالة وتواجدها اليوم في المقبرة بهذا يعني الحشد الكبير من الحضور. أكيد. من كل الفئات، فئات المجتمع الكويتي، ومنهم طبعا اللي أمانة والله العظيم اللي سمعتها كلمة رنبذوني الحين، كلمة الأستاذ الأخ سيد مرزوق الغانم، قال كلمة جميلة، قال آخر لوحات الزمن الجميل فقدناها. يعني هذه كلمة من الكلمات اللي أنا عجبتني أمانة، طرحها وطريقة كلامه اللي قالها فعلا رحمة الله عليها، قامة فنية كبيرة. أكيد طبعا. منى راح ناخذ بعض اتصالات وراح نتكلم عن الاستاذة حياة الفهد بشكل اكبر. واحدة بعد. خذ راحتك ابو خالد، قول لي. لا انا قلت كلمة واحدة بالمقبره. شنو قلت؟ انكسر. اي صح. شنو؟ انكسر جناح الفن الخليجي والكويتي والعربي. انا اشهد. بس.